السلام عليكم فريندز، كي دايرين؟ نتمنى تكونوا بخير. مرحبا بكم في الفيديو الثالث لهذه السلسله. فيديو ديال اليوم غنبداو في الكتابه ديال السيناريو فعليا. اذا كنتو احترمتوا المراحل اللي قبل ووصلتوا لهذه المرحله واللي هي تقسيم المشاهد، غتكونوا سهلتوا عليكم الخدمه 100%، حيت نظمناها من البيتش حتى للتخيطمون. الحوار ما خداش الحق ديالو. دابا جات الوقيته ديال كتابه الحوار. غالبا الحوارات في السيناريو كيكونوا صعاب على السيناريست، سورتو الا كان الفيلم طويل او لا مسلسل. كتلقاو بزاف ديال الاسماء اللي كيكونوا في جينيريك ديال الفيلم او المسلسل كيكونوا خاصين غير بالحوار. ما نمشيوش بعيد، ناخذ غير المثال ديال السلسله الرمضانيه ياقوت وعنبر سامية أقريو اللي اقترحت البروجي على الأصدقاء ديالها جواد الحلو ونورا السقلي، وبثلاثة بهم تعاونوا على الكتابة ديال السيناريو. بما أنه مسلسل ل 30 حلقة، فالحوارات غيكونوا شوية كتار. تعاون فريق ديال الكتابة أو خلية ديال الكتابة كيكون حسن. في صندوق الوصف غتلقاو اللين ديال الانترفيو ديال سامية أقريو مع جريدة ليزيكو اللي هضرت فيه على تجربة الكتابة من خلال البروجي ديال ياقوت وعنبر، وكيفاش أنها لقات راسها في الكتابة ديال السيناريوهات ولما لا كتفكر في الإخراج حتى هو. إذن الخطوة الخامسة غتكون تقسيم المشاهد sequence cutting. المشهد خاصو يبدا أو عنوان المشهد كيكون بالرقم ديال المشهد، مثلا أولا، من بعد كديروا واش داخلي او خارجي، واش غيكون في الداخل او غيكون على برا. من بعد كديروا السميه ديال المكان، مثلا الا كان داخلي غادي ديروا غرفه مريم مثلا. ومن بعد كديروا التوقيت، الا كان النهار، الليل، الفجر، حسب التوقيت اللي نتوما اختاريتو لهداك المشهد. اهم حاجه انكم تحترموا هذا الترتيب. هذا المشهد في السيناريو كيتعتبر وحده زمنيه في مكان وبحدث معين، غير كيتبدل المكان أو الزمن كيتغير رقم المشهد. رقم المشهد مهم لأنه كيعاون في تقسيم التقني ديال العمل ديالكم والتنظيم في الوقيته ديال التورناج. عامة صفحة واحدة كتمثل دقيقة من الفيلم، فأي منتج أول حاجة كيشوفها هي عدد الصفحات ديال السيناريو، وبالتالي العدد المعتمد عادة في السينما أو في الأفلام الطويلة كيكون 90 صفحة. ليس بالضرورة أننا نلتزم بهذه القضية، حيث يقدر الكاتب يكتب جملة قصيرة ولكن تأخذ من الفيلم دقائق أكثر، خاصة إذا كان مشهد ديال المعركة أو الحرب. وصلنا للخطوة السادسة، الوصف describing. الوصف كيبني لنا هو والحوار سير ديال الأحداث ديال السيناريو. السيناريست خاصو يوصف لنا الأماكن، الشخصيات، الأحداث، ويكتب الحوارات ديال كل مشهد. خاص الزمن يكون في الحاضر أي المضارع. من أحسن تستعملوا ستيل بسيط في الكتابة وما تشريوش. أي حاجة ديال بسيكولوجي أو الحالة النفسية ديال الشخصية ما تذكروهاش. مثلا ما تكتبوش مريم حزينة لأنها تذكرت أباها الذي توفي، حيث في السيناريو المعلومة خاصها تدوز من خلال الحوار والأحداث. كاين بزاف ديال الطرق باش نوصلوا مثلا هذه المعلومة، فلاش باك مثلا ديال العزاء، أو لا صور ديالهم مجموعين، أو من خلال شخصية ثانوية اللي غتقول مثلا باللي مريم كتبان من نهار اللي توفى الوالد ديالها. المهم أن المعلومة تدوز من خلال الأحداث ديال السيناريو. كنصحكم بالأعمال ديال فرانسيس فيبر، ألفريد هيتشكوك، ألان كورنو. بالنسبة للمبتدئين كنصحكم تفرجوا في الماكسيموم ديال الأفلام الصامتة، حيت منهم غتعلموا توصلوا الميساج بلا ما تحتاجوا الديالوج، بحال شكل ديال الأفلام ديال شارلي شابلان. كيكونوا تري سامبل، مي الخدمه ديال السيناريو ديالهم كتكون شويه صعيبه. وصلنا لفقرة الكتب.
لقيت جوج ديال الكتب اللي غيعاونوكم في الوصف. الأول How to write a sentence and how to read one by Stanley Fish. كيف تكتب جملة وكيف تقرأها. الكتاب الثاني لستيفن كينغ عن الكتابة أو On Writing. أنا لقيت هاد الكتب جوج بالإنجليزية، خليت ليان ديالهم في صندوق الوصف، نتمنى يعجبكم ويفيدكم. وصلنا لنهاية ديال الفيديو، نتمنى يكون نال الإعجاب ديالكم واستفدتوا. نتلاقاو في الفيديو الجاي إن شاء الله. ما تنساوش جيم، بارتاج اي سبسكرايب. بسلامة.